ايه ايه هوا ايه كلها وحطو وكلها وكي دار ليه الزمان. اما ليام ما عمرها غادية تكون صقعة بحال حدو قدو كان قانع باللي عنده راضي باللي كان وشحال فراسو من حرفة وصنعة ولا اني من جنبو العدو وبقفاه سلي عفان الله يخليها سلعة. هذا علاش ما تقعد سعدو حتى كنا وعليه العديان حديدان بو سبعة بو سبع صنايع والرزق ضايع بو سبع حرافي والرزق حافي بو سبع رواح بحال الكلب النباح حاصلوا ما فيه حكون حاسو وردوه بو سبع وجوه شلا ما حطوا عليه حتى خلاو ناسو بالكلفة باش يعرفوه. خمو مزيان ونعلو الشيطان. هذه هي العزبة. اي نعم السي هذيك. تبارك الله تبارك الله وصلى على النبي. ايوا شفتوا هذا الري اللي فتيت عليكم هو اللي غادي يفك جرتكم ويريحكم من هذه النوار كامله ويهنيكم. غير سعفوني سعفوني وديروا بري الله يرحم لكم الوالدين راكم غادي ديروا خير في روسكم وفي ولادكم. منها غادي تعميوا عيني العديان اللي سايرين يشمتوا فيكم ومنها غادي تقطعوا الياس الطماع اللي دايرين بكم. اش قلتوا ها اش بان لكم؟ ما بان لينا والو وما عندنا ما نقولوا. اليوم كل هجري طوالو وغدا كلها يتحسب على فعالو. واش فيها لا ورتوا عين الشيطان عباد الله وعميتوا عيني العديان وتناسبتوا راه خيركم ما غايدي غيركم. ونديرو حنا قابلين وكنا زعما سمن على عسل. انا اللي حنا بغيناكم تكونوا عسل على عسل. داك السمن ما عندكم ما ديروا به كيدير على الحرقه الله يهديك. وخصنا نعرفوا بعدا واش ولادنا موافقين ولا نخالفوا العاده. اش من عاده؟ لا مولا لا توالفوا عاده لا تقطع لي عاده من هاد عاده. حنا متبعين الدين وما كاين يكره في الدين. واخا نكونوا حنا فاهمين خاص ولادنا تا هما يكونوا موالمين. يا لالا خربوش الله يهديك. نطوعوا الارض بعدا اللي راكده عاد نتبتوا الغرس يتوالموا الوالدين والدراري هما التاليين. لا ما يمكنش اسيدي انا وليد واحد اللي كنكسب في الدنيا وبنت خويا مسكينه شاده بيت الظلام وعمية. ايه بنيه واحده اللي نكسب وبارك بيها ولينا سيدي حتى ولد اختي راه بهل شي شويه. يا دابا مسكين هو بهل وهي مسكينه كفيفه. ايوا راه هادشي اللي بغينا. مسكين خدا مسكينه وتوالمت القبيله. شوفوا عاخرجوا منا انتوما بجوج وخليوني مني ليهم وانتوما غادي تشوف. الحمد لله الله يخلف ابنيتي الله يخلف الله يخلف ويقوي الخير الله. اسمحي لي يا بنيتي اسمحي لي يا بنيتي بنت سيدي هرموش وما ديرهاش مني قلت الصواب. انت اللي سمح لي يا سيدي وما ديرهاش مني قلت الصواب الا سولتك شكون انت حيت صوتك غريب عليا.
أنا بنيتي غير براني ومدوزاني الطريق من هنا، ولا إني بنيتي راه لقيت باك هرموش وعمتك خربوشة ملاقطين ومنوضين عليهم الجوقة ومنوضين تصداع. هذا حالهم ديما، يتخاصموا ويتصالحوا، بالحق قلوبهم سليمة وخا يتناطحوا ويتجارحوا. إيه بالله مولاها الله رحموا عليها كلمة، الله رحموا عليها كلمة. خاوتهم خاوت الكلاب للديان، إلى قراب يتنابهوا وإلى بعاد يتصايحوا ويتقايحوا. واش غادي نديروا اليوم؟ هما راكبين عنادهم، ما يسمعوا لا الكلام ولادهم ولا اللي ينصحهم وينهيهم. إيوا نطلبوا الله يهديهم يا ربي. أما لبقوا تابعين غرارين عويشة اللي كيصوتوا لهم في ودنيهم، والله لا عمرهم هنا ولا ارتاحوا. واش غنقول لك أبنيتي؟ عييت معاهم، عييت معاهم، نصحتهم ما قبلوا نصيحة، ووصيتهم واخا ما بغاو يشدوا وصية. ولا إني أبنيتي رانا جيت عندكم أنتوما ولد عمك وانتيا باش ما تديروش داكشي اللي دارت خربوشة وهرموش. لا لا، حنا ما كنتخاصموش وما عمرنا تخاصمنا ولا غادي نتخاصموا، وحتى خربوشة وهرموش ما يتخاصموش لو كان كانوا يفهموا. الله يرضي لك أبنيتي، الله يرضي لك. ونقولوا أبنيتي ولد عمتك واحد النهار، واحد النهار خطا فيك وجبد عارك. عمر ولد عمتي ما يديرها. لا نقولوا حنا فقدر المثال، فقدر المثال أبنيتي، باللي عمتك عمراتو لك سبك وتخاصم معاك، وبالخصوص هو على ما قالوا أبنيتي، على ما قالوا أنا ما حاضرش اللي هبيل. ولد عمتي حقا مخيصيص شي شوية من العقل، ولا إني إلا ما صبرت ليه أنني من دمه هزيتها باله، شكون اللي بغى يصبر ليه؟ يا بنتي دابا أنتي تقدري تهزيه باله. هزه باله، وما عمري نخسر ليه خاطره ولا نجرحه بكلمة ولا نطيح منه ولا حتى نرد عليه الكلام ما خاطب الخير. الله يرضي عليك أبنيتي، الله يرضي عليك. على هاد القبال إلا قلت لك أبنيتي ماذا بك أنتي ولد عمتك، ها؟ توالمو وتلايمو وتلمو الشمل والمكب وتجمعوا هاد الورد علاش والديكم سايرين كيتخاصموا. شتك سكتي يا بنيتي؟ ما قلتي والو؟ وا سكت البنات، ما هو سكت عند الناس كيفهموا. تنوبتي درك انا هاي واف الحفره نيش انا ها قاسيدي ها شتيها ولا ما شتيهاش؟ تفرج بيها انا ستة. هاد قلتيها ها الاخرى هاي هاي واف الحفره نيش انا غلبك انا سير سير شفتها هاك. قول يا وليدي علان او ولد لاله خربوشه ها تقدر المثل الى دابا ضيفتو خالك وبنتو، ومني 12 الليل بغيتي تمشي تونسهم حتى لباب الدار. واش الا بغيتي تقول لبنت خالك ولا بغيتي تشد لها من يديها باش تقطعها الساقيه ها اش غادي تقول لها؟ واش هاري يديك ولا هاك يديك؟ ولك انا بنت خالي هي مسكينه راه عندها كل ليل كل نهار. هاك بارك الله عليك. زي الدنيا ديما في عينيها ظلمه هي، وفين ما كانت بغيت نقودها ها غادي نقول لها ريدك هاكوا حيت واخا نمد لي ايدي ما غتشوفوها. صلاح البالك اوليدي، صلاح البالك، بارك الله عليك اوليدي. بارك الله عليك اوليدي، بارك الله عليك. ايوا قول لي يا نوار في الدار يا عزري الدوار، الى خيروك في الرئيسات اش من وحده في القبيله تختار؟ عقول لي درك تقول مالك باقي حتى واحد ما كاين لا امك لا خالك؟ عقول لي قول زي بنت خالي. اخي يا ديالك كنبارد يا حي يا ديالك. علاش وانا ديالها وهي ديالي؟ هاك تبارك الله عليك وليدي، تبارك الله عليك. زين نستر عيبها اييه وتقبل عليها بالي. الله يحفظك وليدي، الله يحفظك، الله يرضي عليك، الله يرضي عليك. والحق يتقال وليدي، الحق يتقال. هذا راه قليل عقل وقليل عرف اللي ساير يقولك بلي ترك هبيل، ترك عاقل وليدي اكثر من الناس كاملين. تبارك الله عليك. هذا غنجيبها بالحفره. لا ماشي الحفره درك دابا الجوج. هاك هاك هاي اي يا سيدي شتي ولا مشتياش؟ عندك عندك. سمح لي لا خربوشه، سمح لي السي هرموش، وما ديروهاش مني قلد صواب، واخا تكونوا عباد الله دمدومات وما كتفهموش
ورا كل شيء بان قدام عينيكم. أولادكم راهم لايقين لبعضياتهم. صلاح النبي. اسمح لي يا سيدي، هادوك عدراري وما فاهمين والو. إيه يا سيدي، راه غير عقل صغر، ما يمكنش تحكم عليهم. ما يمكنش نحكم عليهم، ونقولوا حنا سيدي في البدل باللي هاد الدري هذا كيبرول وقليل العقل. يا والبنت؟ والبنت سيدي كون كانت هي بعقلها ما غاديش تقبل. شوف سيدي بون معيزات، كون كان ولدي بعقله ما غاديش يقبل. ايوا ماشي حيت بنتي مكفوفه صافي نزوجها بقليل العقل. بارك علي الله يرحم لكم الوالدين، انتما زعما راكم مالين العقل وكلامكم هو الكبير. انا غوقر ولادكم وعطيهم الثقه الله يرحم لكم الوالدين. راه ما كاين لا بنت عمياء ولا دري بهل وقليل العقل. الولد وضعته بنت خاله، والبنت ولد عمتها هو اللي نقليها. هي غادي تكون عقله وهو غادي يكون عينيها. صافي. من ديك الليله بدات الحيره والجدبه، تصابت القلوب طيبه وبنادم على سبه. قاموا العراسيه وعلاوا على من الفرح في الدوار. هيا ولد الهم لقيتي اش بغيتي وكملتي ضيافه النبي 3 ايام. الله يهديك اباش من 3 ايام، على مالي انا طالب عندهم ضيف الله. ولا انت مالك من هل العريس ولا هل العروسه؟ ولا قولي درتي براسك زعما عدول واحد ولا واحد من الشهود؟ انا ما من هادو ما من هادوك، انا غير معروض وكتعرفني يا با مع الزرود. انا باغي تقولها ليا راك طالع البوك الزرده ما تفوتهاش ولا ما بتزقلهاش ولا بقطع الراس. بقيت مع العروسه حتى سبعات وتحزمات. هو عدتي خالته با خريني نكمل الله يهديك. وخرجوا يدوروها في الدوار نهار سبع ايام باللعابات وعبيدات الرمى. ما انت رامي من الرمى، ما انت طبال ولا غيط. ملي بدات الغرامه وانا ندير الصواب غرمت عليهم هذوك جوج معيزات اللي كان كساب. صافي حدوا بول المعيزات، صاب الهوته وبانت لي الفلته في نساب ما فيهاش. ايوا خلاوها مولاها لجلسها مع الحباب نزاها، والكرموسه الى فوتات الطياب كطيح من الكرمه وخدع مسنا. انا ما عجبتني راش تحدي على الا خداته وقالك دابا ملي تناسبتو ها هانتوما غادي تجمعوا الورد اللي قسمتو وتحيدوا عليكم هذيك غنيت القبيله. ها وما غادي يبقى حد يقول خربوشه مضيع اخوها هرموش. ولا حقه ما حقه با هرموش مضيع اختو، اعطاها حق وخدا جوج. ومن اليوم غادي يرجع المكب ملموم وتعودوا نتوما كيف كنتو. وراني بشرط الا بغات تنازل على حقها كامل لولدها. انا قابله شرطه بالحق يتنازل على حقه كامل لبنته. هانتوما دويتو وتكلمتو وما خليتو الشيطان فيني خلوط ولا العجال فيني شمتو. وعلى ما يبان لينا تقاضى صبرك وقيله. واش غادي نقول لك السي هرموش؟ خلاو انا زمان وانتوما مالين العرف. اه قال لك سيدي المعول راحل واللي زار يخفف، وانا هذا هو الجن. يالله نشور راني بلا مطيه نتسارى في ارض الله غير على رجليا. والحق يتقال، ما كاينش اللي غادي يسخابك في هذه القبيله. ولا لا خربوشه انا درتها حسنه، وتنتم الله يرضي عليكم نيتكم مزيانه والله ما تخيبوا. راه عندك هرموس والله لا خبطوا بالله. وحتى دابا الوقت اللي جيتي حسب دوارنا دوارك والمخيره في ديورنا دارك. تقول عقل تقول عقل الله يرضي عليك بنيتي والله يدير بحسابك. امي وامي اش قلت يا وليد؟ نعطيو لسيدي بول معيزات شي مطيه غادي يمشي على رجلي والله العظيم مسكين لا بقى فيا. هذا هو اللي سايرين تقولوا لي يا هبيل، هذا ابو العقول ساير يخمم لي مسكين. الله يرضي عليك. وقلدك الله ندخل الزريبه وتخير مع راسك، الخيار خيارك والحمار المخير حمارك. هي اللي ما تعاوش سيدي بول معيزات، تسال عندنا الهديه الكبيره ماشي غير المطيه. ايه وغدي ان شاء الله قبل ما تمشي دخل الزريبه كيف قال الدري، الخيار خيارك والمخير في الحمير حمارك. وغدا ان شاء الله فين جات الزريبه. كيف شي ملي دخلت عندهم راه كانوا مخاصمين، ولا اني ما جيت فين نكمل ضيافتي تا ولاو ماشي غير مصالحين ومناسبين با. وعاد زدتي كحلتي عليهم، دابا لا غيدعيو فيك ويعاودوا وما غيتفكروك تا تلقاهم لاقطين بيناتهم ومضاربين. لا لا با حسابي معاهم خرج نقي تا
تما فين صرفت المعيزات ودبرت على المطية. كيفاش خرج حسابك معاهم نقي؟ ها ودبرتي على المطية كيف قلتي؟ دابا حنا ما عرفنا هاد البيعة والشرية اللي درتي معاهم، واش ربحتي فيها ولا خسرتي؟ اودي فيما جات غزات، ما حدي انا ما مديتش يدي لجيابي، عندي كيف الرباح كيف الخطية. يا قول يا شي بيعة وشرية خاوية هادي. ايوا انا دوك المعيزات عطيتهم هدية ودبرت على المطية واحد الحمار غير باش نبردوا عباد الله، ضيعت شهر على قدو. شهر ونهار على قبل حمارو. وما تنسى شابة، راه ما خرجت من عندهم تصلحت الجره بيناتهم وخليت القلوب صافيه في الدوار. واه هي خيروك في الحمير. والحق يتقال، انا راني صقع وطحت في واحد الحمار مصنقع، كان كسبو واحد البرقال، ولا اني واخدت لا بينا الحبل كان على بال، حيت هو موالف الضيعه من قاع لقاع وحافظ المراقد وبلا قواد يديك من دوار لدوار. اي اي عارف داك الدق، ما يتنغز من غاز ما يتقود بالجام، وحيت هو عاقل على منين داز ما يحتاج لا اللي يقودو، وتا هو ما يطيع كلام، ما يسمع هضره ما يستلغى بالغا، سوا قلتي ليه الشا ولا الرا ما يزيد ويوقف غير الوقت اللي بغى. وهذا الشيء اللي قلت فيه كله ليه الدواء، المصيبه هو ركال وحران ومالف كيقطع الشكال ويسرق من البحيره والفدان، والصقاع سعدو على سعدي فين ما داز ما كان غير راه راه الغوت وراه. قطع الحك وصبغته ويلي دابا غير التاني غادي يتغرقوا معاك ولا هو اللي غادي يغرقك معاه. غير اسكت ابا، تسعدوا من سعدي. وديك الساعه يا ولد لم كنتي ترجع عندهم ورا خيرك سابق، ولا اختي لا تلقاها هي من الفماس سالاته، وتقاوم ضاربين على قبل الدراري ويعودوا محيدك تاع الحمار. يعني في الصح حيت تالي سبابهم تتناسبوا، كاين هادشي ولا ما كاينش؟ لا با رجعت عندهم، ولا اني ماشي على قبل الحمار. وعلاش رجعتي؟ دوزاتني الوقت من تما، من بعد ما دازت شهور وايام قلت والله تنفاقد فيهم ومشيت، ونيت لقيت منوضين الصداع. صافي هذه ما تكون اخر بوشه وهربوش. الله يهديك ابا، فين هي خربوشه وفين هرموش؟ الله على فين مشاو بالسلام؟ ايوا هرموش مسكين الله يرحمه، ضربته السلمه وما مشات تداتو. بل الله وانا اليه راجعون. اللهم ان كانوا محسنين فزيد في حسناتهم، وان كانوا مسيئين فتجاوز عن سيئاتهم. سبحان ربك رب العزه عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. ايوا ديك خربوشه. ايوا مسكينه شدت الفراش من وراه، من كثرة مسكينة ما بقى فيها وحزنت عليه. حول ولا قوة إلا بالله. وشكون هذو اللي كانوا ملاقطين بيناتهم؟ الأولاد العرسان جدادو. وأقول اللي كانوا جداد. لا حول ولا قوة إلا بالله. الحمد لله جابك الله، كنا نيت باغيين نحضروك. حضروني ياك لاباس. كون عشوية كنتي غادي تلقانا فرتكنا الرمانة وتفارقنا، وكل عيط على صلاح بلادو. هذه لا تقولوهاش، واش ترى بيناتكم؟ ها ياك تعهدتو باش تكون هي عقلك وانت عينيها باش كتشوف، انت بصرها ويا بصيرتك، وهادشي راك تحضر ليه وشهدت فيه. ايه هادشي علاش وعدنا، ولكن ولد عمتي غا ما تبا وما بقاش راضي بيا نفتي عليه الري، حقرني وقال لي انت غاوليه. بارك الله لك السي علال، ماشي هادشي علاش اتفقتو؟ اش بدلك قول لي ياك. أخلاها الله سيدي بو المعيزات، راه غير دارو بيه شي بعدين. دابا غادي تقولوا لي اشترا درك. اسمعي لالا مولاتي، هادوك راه مولاد عمي لحمي ودمي، وما غاديينش يفرشوا لي الحصيره فوق البير كيما قلتي. واخا غير سمعني بعدا نقول لك. بعدي ما نسمع فيك. مصيفات جبنا لك الحجر، جبنا لك التراب، جبنا لك بوقليب الكحل. مصيفات والله الا مصيفه. علال علال وعليتيني، عرفتش باقي باقي عندي مازال. واخ ياك انا سمعتك وفهمتك، وحتى تسمعني وفهمني، عافاك راك راجلي وولد عمتي، الا هما هادوك ولاد عمك من دمك ولحمك، حتى انا راني مرتك وبنت خالك، وليتي مني وليت منك،
وهادشي اللي في كرشي. غدا ولا بعدو يحاسبني ويحاسبك. وعلاش غادي يحاسبنا؟ ما ان احنا حاسبنا والدينا. انا ما كاينش في الدنيا اللي غادي يحاسبني على ديالي والورث اللي خلاو ليا والديا. حتى انا ما طلبت منك والو ولد عمتي، بغيت غير نعرف هاد الارض اللي بغيتي تضحي فيها بورتك اللي هو ورثي وورث ولادي كيف دايره. هادشي من حقي سوا بغيتي ولا كرهتي. ودابا ملي وحلتي في روحك ووحلتيني معاك، عقولي اللي بغيتي، حكمي باش بغيتي. بغيت نشوف هاد الارض اللي ماليها سخاو بها وهي جنة فوق الارض كيف دايره. وا بنت خالي وراك عمية، واخا نديك ليها باش غادي تشوفيها وكي غادي ديري تعرفيها. ما غادياش نمشي ليها ولا توطاك دامي فيها. اها وكي دايره هاد الفهمة تاع صياد النعامة؟ سير جيب لي انت غير طوبها ومزرارها وحجرها وترابها، وانا غير من مسنها نعرف معدنها واش متغلى اللي يمكن يخرج منها. والله يهديك اش تعرفي، يعاودوا لي اولاد عمي وما يكذبوش عليا، قالوا لي ديك الارض ديما خضرة وكتعطي الغلة الجنوبات في العام. اما الماء لو بغيتي تحفري البير زعما اكاع ما تفوتي قامه ولا جوج قدام. ما علينا، حتى دابا غير سير جيب لي داكشي اللي طلبت منك ولا عليك. غادي نعرف هاد الارض اللي خلاوك ولاد عمك تبان لك جنه حاشا ولي تمثل، واش جنانيت ولا جهنم. وملي شفت تعييت قلت مع راسي ندير لها خاطره ومشيت. مالك ما تسالا هذاك الورد راه ديالكم جوج، ديالك وديالها، ام زياده انت منين شتي لهذاك التراب وداك الحجر؟ لعل وعسى تايا تشوف هذيك البيعه والشريه. ولا انا راه كنت ناوي نمشي نجيب لها داكشي اللي طلبت مني، واني ملي تلاقيت بولاد عمي وعاودت لهم مجرى ليا بركوا ضحكوا وشدوا القجمه والقشابه فيا. هذوك راه ولاد العم ماشي ولاد العم، وزدت تتابعهم في ريوم. وسولوا بعدا على الري اللي فتاو عليه باش عرفوا الغدر وقلت النيه. وا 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 كان الله والله يا بايلا عرفوك درويشي نتفو ليك الريش هادي كاينة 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 كاينة. تعالت شوف تعالى تعالت شوف تعالى وتعالت شوف رانا جا ولدات خروف رونو يردوا الهبة ويحيدوا الخوف. تعالت شوف تعالى وتعالت شوف بات بأمه مرضى بخلاه بيد ما بلغ عام ونطرع خلتني في الرباعي غاك يشوف. تعالى تشوف تعالى تعالى تشوف دمعة تيام تليام والهالة هالة تشوف تعالى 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 في اللهدوب والا تعالى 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 بصم اللبهوت بقالا تعالى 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 عافاكم عافاكم وطر الشيخ من راسو عافاكم عافاكم تفه من أهلي مزوع عافاكم عافاكم وانا داخل ولا تحكوش نحاسية عافاكم عافاكم راني شاريتي خارية عافاكم عافاكم ولا تشدوش عارية عافاكم عافاكم ياك خبزي تحت باطيلة من سبع العياطير بالعقل العافي ودي ما نهرد ما نوطير.